قصتنا بتبدأ في عام 2013 مع زعيم العصابة الشهير سونغ تاي بيونغ، وده يبقى ليه ابن اسمه سو جيوان ومساعده اسمه جيانغ هي، واللي بيكون عاوز ياخد العصابة من بعده أصلا، وبيروح يتقابل مع عصابة البولدوج، وده في مواجهة عصابة القط. ومن هنا بدأ سو جيوان إنه يقود العصابة ويتغلب على العصابة ورا التانية، وبقى أقوى عصابة موجودة. بس بعد فترة اتخلص من عصابته دي وبقى بيعيش في عزلة، ومرة واحدة اختفى خالص ومحدش عارف مكانه. فبنيجي الوقت الحاضر في عام 2023 مع جيوان اللي بيكون بيمارس الطقوس وبيصلي معاهم. فنروح لعصابة الغزلان اللي بتحضر وبيفتحوا المخزن ده اللي زي المجزرة، ومش طايقين الراحة خالص فيه، وبيفضلوا يتكلموا يلوموا طايق صاحبهم المسؤول عن المكان. بس هنا جيونغ بيطلع وبيشوف فونو وبيقرر يرن على جيوان اللي فونو بيرن وهو بيصلي، وبيخلي الكل مستغرب اصلا، وبيعرفوا باللي يعمله علشان يتخلص من الراحة دي، خصوصا انهم شكلوا عصابة من غيره. وبيقرر يقوم على طول، بس بيجيله شد وبيفضل يتألم من رجله، ومش عارف هما بيفضلوا قاعدين كده ازاي، وبيمشي على طول. فبنروح مع البنت دي اللي بتكون بتجري ولابسه ملابس شرطه في المكان، واللي بيكون اسمها جيون هي، وتفضل تتكلم وبتوصل لصاحبتها ميهو، وبتكون مستغربه عشان مفكره ان حصل لها حاجه مش في مجرد نادي، وبتقرر تمشي عشان تغير ملابسها. فبتطلع بتلاقي انها عرفت تدخل عن طريق الرشوه، وبتكون عايزه تغير ملابس الشرطه بتاعتها دي بدل ما حد يصورها، وهي بترفض كده. ففي الموقع ده بيكون سو جيهوان وبيتابع الكل علشان عاوز يوصل لطايق اللي ما كانش في المستودع، واكيد في اي موقع بتعاطى مخدرات. فبنروح لجيون اللي بتكون ماشيه وفجاه بتخبط في الشخص ده وبتكون هتتقلب، بس ان جيون بيجي وبينقذها على طول، وبتكون مذهوله منه، وبيشوف ان معاها حاجات كتيره بتقع منها، وبتلمها وبتاخدها وبتشكره وبتمشي على طول. فهنا لجان غبيل بيشوف ان جيون هنا وبيخاف كتير علشان من العصابه المعاديه، فبيروح له مستغرب انه يجي هنا اصلا علشان مش مسموح لي بالتواجد هنا. فبيعرفوا انه بيدور على طايق اللي معاهم، بس بيل بينكر يعمل ده وبياخد المشروب اللي ضاف لحاجه وبيكون شافه اصلا. ولما بينكر بيروح يتخانق معاه على طول وبيفضل يضرب في الموظف بتاعه، بس جيوان بيوقفه على طول والكل بيستغرب. واللي بتشوف ده يا جيون، وبتلاقي ان الراجل اللي انقذها وبتكون مستغربه كتير هي وصاحبتها اللي عايزه انها تخرج من هنا، وبتاخدها بس يوم بترفض، والزي بتاعها بيبان في انها شرطيه، ومهما تنكر مش بيصدقوها وعاوزينها تتصرف. وبالفعل بتروح عند جيوان وبتروح عشان تمسك جيوان، وبتقول اي حاجه خاصه بالشرطه، وبتكون مرتبكه وخايفه جدا، وبيفضل يعرفها ان مالهاش الحق في تقييده خالص، وده بدون مذكره حتى. وبتكون مرتبكه وهو بيلاحظ ده، وبيكون مش معاه ولا هويتها ولا حتى شاره خاصه بالشرطه، وبيلاحظ في انها مش شرطيه حقيقيه حتى، وعاوز يعرف ايه اللي حصل. وعلشان صاحبتها تخرجها بتعمل انها مصابه وبتجري بيها لبره على طول، وشايفه في انها تكون سبب موتها، واللي اتصرفت كده علشان بتكره اللي حصل مع جيوان، واللي بالفعل الشرطه بتروح وبتاخده، وبيكون عاوزهم يراجع كاميرات قبل ما ياخدوه، وبيتصدموا ان الكلبش ده مجرد لعبه، وده بيضايقه جدا، وبيخلي جو تجري قبل ما يشوفها ويعجنها ببعضها اصلا، وعاوز يعرف هي مين. والحقيقه ان جو بتكون عندها قناه على اليوتيوب وبتقدم محتوى خاص بالاطفال للمتعه، وبتقلد شخصيات كتيره، وبتكون معروفه كتير في كوريا بتقليدها للشخصيات المختلفه. فبتروح لمديرها التنفيذي واللي اسمه ماي، واللي بيكون عايزها كانت تروج للالعاب بتاعته دي، خصوصا ان الناس تعمل ده عشان دمجت في التمثيل قوي، وبتكون شايفه ان الالعاب دي غاليه جدا على اي طفل او حتى على اي عيله، وبتكون حاطه كل الناس في بالها، فبيزعق فيها علشان لازم تعمل اللي هو قال لها عليه، وبيفضل متضايق جدا وشايف ان اكيد الفيديو ده يحقق نجاح كبير، بس بينكر، خصوصا انها مش زي ميني، ولو ما عملتش اللي بيقول عليه فمش هيجدد عقدها وينهيها على طول، وبيزعق فيها وبيتاثر وبيمشيها على طول. فبنروح لجيوان اللي بيوصل لمجموعته والكل بيرحب بيه، وبيكونوا مقدمين ليه قالب جبنه كبيره احتفالا انه ما دخلش قسم الشرطه من زمان، وبيبدا انهم يصلوا عشان ياكلوا الطعام ده، وجونغ بيقول حاجات غريبه ومش بيعرف يصلي اصلا، وبينسى وبيفتكر ابوه على طول. فبيروح يتكلم على ان مين اللي بلغ الشرطه عنه، ولا يكون جيل مساعد ينغيه، وبيفكروا في صفقه المخدرات اللي جت واللي كانت على هيئه العاب مختلفه، واللي كانت مع جو اساسا، وبيعرف انها شغاله تبعهم، بس في الحقيقه بتكون غلبانه اصلا وبتشتغل بدوام جزئي ومش لاقيه تاكل. فبتتكلم مع صاحبتها ميهو وعاوزه انها تقابلها، وبتقرر في انها تقفل معاها لما بتشوف حاجه بتعجبها، وبالفعل بتروح لمحل فطاير هيونو، واللي بتفكرها بصورها من زمان وقت ما كانت بتيجي لهنا، وفجاه بيطلع منها جيوان، واللي بتفتكر ان ده الشخص اللي كان في المقهى ومش عارفه تعمل ايه، وبتقرر انها تهرب على طول قبل ما حد يشوفها، ومش عارفه وهنا ليه اصلا. فبيكون شافها وعايزه تخرج اصلا، بس بيكون مش قصده عليها،
وبيكون قصده على الطفل ده، وبيعرفه ان بلاش يسرق اي حاجه مش تبعه، وبتفكر في انه بتغلب على الاطفال وبتقرر تخفي نفسها وتروح تضربه بالدميه دي، وبيعرفوا ان اللي عمل كده الدميه اللي بتجري هناك دي، واللي بتكون مبسوطه باللي عملته وشايف انه فظيع عشان بياخد المال من الاطفال كده عادي. فجوان بيروحوا بياكل وبيتكلم مع صاحبه الزلابيه هينو وعاوزه تقفل الباب عشان حراميه، بس بيكون ده مش فارق لها اصلا عشان ما فيش اي حاجه تتسرق، وشايف انها لازم تخلي بالها اكتر، وبيفضل ياكل عندها علشان هو كان متعود يعمل ده من زمان، وبيسال عن حالها خصوصا ان الوضع حاليا مش كويس، وشايفه انه في وجوده كان احسن للمكان، وشايفه انه مستعد للزواج دلوقتي، وبتعرض عليه انه يخرج في ميعاد متدبر علشان الوقت بيجري، وبتقترح عليه واحده مطلقه ومش عندها اولاد، وبتلاحظ انه اتغير لما سمع السيره وعاوزاه يعيش كانه حفيدها حاليا، بس بيخلص وبيقرر يمشي من غير ما يدفع حتى، والحان بيكون دافع عليها المال كتير اصلا، وبيكون بيعمل ده بقطره. فبنروح لجو اللي بتكون لابسه ازازه السوجو دي وبتعمل لها اعلان، بس انا بيجي لها السكران ده وعاوز انه يحضنها وبيفضل يضايقها وراها على طول، بس انا جوان بيجي لها وبيفضل يضايق فيها ويلمسها، ولما بتشوف جوان بتتصدم وبيشيلوا القناع بتاعها وبيشوفوا بعض هما الاثنين، وبيفضلوا مصدومين كتير، واول ما بيعرف ان دي البنت اللي كانت السبب في ان الشرطه تجيله بتهرب منه، وعلشان كده بيروح يجري وراها على طول، وهي بتفضل تهرب منه وهو بيجري وراها ومش سايبها لغايه ما وهي بتجري بتخبط فيه وبتقع وبتتفزع ومش بتعرف تقف بالدميه اللي لابساها دي اصلا، فبيقومها بيحط الكلبشات في ايدها وعاوز يعرف هي عدو في عصابه القط ولا لا، وبيكون عايز يعرف ايه اللي حصل وايه الحاجات اللي كانت معاها دي في المقهى، وان ده مخدر اصلا، وده بيصدمها بتقول ان دي وجبات اطفال، وبتروح عشان تمشي بس بيوقفها وعاوزها تجاوبه، وعلشان تتخلص منه بتقرر انها تاخده وتوريله اللي شافه، بس اما بتروح صاحبه العمل بتطردها علشان هي بوظت الدنيا بما انها موظفه بعمل جزئي، وبتطردها قدام جيهوان اللي بتكون مش طايقاه خالص، وبتطلع الحلوه دي وبتاكلها كلها قدامه، وعلشان هو مفكر انها مخدرات بيقرر انه يساعدها انها ترجعها من تاني، وده اللي بيحصل وبيخليها تشرق اصلا، وبيفضل يضرب فيها عشان يساعدها بدل ما تتخنق، ولما بيكون هيجيب لها ميه بتطيرها ببقه على طول وهو بيبلعها، وده بيصدمه جدا. فبنروح لعصابه القط مع يانغ ومساعده جانغبيل، واللي بيكون مبسوط بسبب اللي حصل مع جيوان وكان عاوز يشوفه، وبيتعرض للاهانه بنفسه وبيدعي عشان يتخلصوا من لقطات الكاميرا، وده بيضايق يانغ جدا، وبيكون فعلا عصابه القط وبيفضل مبسوط في جيوان علشان هو كان متغلب على طول وعاوزه يرجع تاني للمنافسه معاه عشان هو اختفى من زمان، وناوي يكشف عن المخدرات اللي معاه واللي زي اللي كانت مع جيون فعلا. فبنروح لجيوان اللي بيروح يطمن على نفسه وهي بتاكد له ان دي مش مخدرات، واتصرفت كانها شرطيه علشان عملها مش اكتر، وبيستغرب منها كتير وبتقول انه مش هيعرف يضربها علشان دي منطقتها، فلو عمل حاجه يتكسر، وعلشان كده بيحذرها انها ما تقربش منه، ولو شافته تبعد عنه 50 متر على الاقل، ولما بتعاند معاه بيزعق فيها على طول وبيخليها تهرب، فبتروح تحكي لميهو اللي بتستغرب انه كان مفكر انه وجبات الاطفال مخدرات، وبتروح تفكرها بمطعم لفطاير هينو اللي بتكون اتورطت وكانت مفكره ان ده شخص، بس بتلاقي في انه مطعم، ولما بتشوف اسم ينو بتتصدم عشان كل ما تشوف اسم ينو كانت بتفتكر كل اللي حصل، وكانت بتدخل في مشاكل مختلفه وعايزه تعرف توصل لصاحبها اللي من زمان علشان مر عليه 23 سنه من اخر مره قابلته فيها، وعايزه تقابله من جديد اصلا. فبنروح لمكان النيابه العامه مع شاب الوسيم ده وماشي، واللي بيكون اسمه جانغ ينو، وده يبقى مدعي عام، وده اللي جو بتدور عليه اصلا. فينو بيروح يحقق مع الزعيم السابق للعصابه، واللي بيكون بيبين انه متدين بس بيكون تمثيل، وينو بيواجه كل اعماله وبيوريه من كتابه تحذير كل الاعمال الوحشه اللي عملها، وشايف ان الناس مش بتتغير وخصوصا المجرمين. فبنروح لجيوان اللي بيبان في الاعلانات دي وبيحذر الناس من كل اللي بيحصل وعن المنتجات اللي بيقدمها، واللي بنعرف انه مدير تنفيذي لشركه الغزلان العطشانه، فبيروح يجتمعوا وفي ناس معارضه تعيين طايق اصلا، بس بيواجههم في انهم كانوا مجرمين برضه. فيوم بيفكر في كلام المتهم ان من وقت ما جيوان عمل شركه بقى بيجيب لي كل زمايله، ويوم بيفكر فيه. فبنروح لعمل جو وبيشوف الرحله اللي هيعملوها، في حين ان جيوان عاوز يعرف مكان طايق وبيعرضوا عليه المنتج الجديد، وبيبدا كل فريق يتكلم عن تطويره وناويين يتحققوا منه عن طريق المهرجان ده ويدوقوا الناس فيه، وبالفعل بيروحوا وبتكون جو هناك وبتعرض منتج الحليب بتاعها، فهنا بيكون كواك وجونغ بيبيعوا المنتج، بس الناس بترفض وخايفين منهم علشان كانوا محبوسين، في حين ان جيوان ويونغ بيستنيهم، وفي بنات بيعجبوا بيونغ جدا عشان هو وسيم، فهنا بيحصل خناقه وجو بتقرر توقفهم بسبب الاطفال وبتاثر عليهم
وجوان بيتغلب على صاحب المتجر ده وبيمشي. فجوان بيروح يلوم في زمايله على اللي عملوه وخصوصا جونغ وكواك ومش عاوزين اي خناق خالص وبيقرر يمشي. بس بيتقابل مع جو اللي بتعرض منتجات الاطفال وبيتصدم كتير منها علشان بتكون مبسوطه جدا وشاطره في التسويق وبيتخيل كل حاجه وشكلها يحبها ولا ايه. فبيعدي الوقت وبتروح الحمام في حين ان سو جوان بيكون هناك اصلا وبيفتكر جو بس بيفوق نفسه. واول ما بتكون جو راح تنظف المكان بتخبط جوان من غير قصد ولما زمايله بييجوا بيقوم على طول بس بيكون هيتقلب. ولما بتكون ماسكاه وبتساعده بتفتكر كلامه وبتخاف وبتسيبه ومن هنا بيقع وبيغمى على طول وبتتصدم هي وزمايله جدا مع جيون وهي بتتخيل نفسها بتحكم عليها بالمؤبد عشان قتلت شخص وبتكون مصدومه. بس هنا بتيجي وقت ما سابت جيوان وسابته تقلب من على السلم تحت متابعه من زمايله وبيروحوا ياخدوه الاسعاف تحت انظار من جيون وبتكون مش عارفه تعمل ايه وخايفه عليه طبعا. فانا زمايله بيحضروا انه مات خلاص وبيجهزوا تحضيرات بس بيفوق بيكون مش عارف هو فين وحرفيا العاقل فيهم هو يونغ وبيعرفوا ان حصل له كسور في اضلاعه بسبب ممسحه. فكواك بيقول في انه شافها وهي بتطيره وبتكون بتعرف تحارب وانه كان ضعيف وبيمثلوا انهم بيبكوا بس بيخرجهم بره على طول. فبنيجي لليل وبيفتكر انه وهي فرحانه ومتقربه من الاطفال وبيبحث عنها انها صناعه محتوى على اليوتيوب وشايف انها غريبه جدا. فهنا يونو بيتابع اون اصلا وشايف انها افضل منه وهي شرطيه وبيكون لسه مش فاكرها من ايام الطفوله. فبيعدي اليوم مع يونو اللي بيروح بيتكلم مع رئيسه او سونغ وبيروح يلعب مع الطفله دي اللي بتكون جات عشان بيحققها مع ابوها وبتكون بتتفرج على فيديوهات اون واو بيروح يعرفه ان جيوان اللي كان بيدور عليه كان هيتمسك بس كان مجرد حادث بسيط وشايف ان جاي جيوان يروح لنادي جو علشان هما كانوا بيكرهوا بعض فاكيد في حاجه غريبه. فانا جيوان بيروح يتفرج على فيديوهات جو اون وبيكون مستمتع بيها جدا وبيفتكرها كل شويه ومن الواضح انه يقع في حبها اصلا بل بيتخيلها معاه جنبه وده بيصدمه خصوصا لما بيشوف انها معاه ومش عارف ايه اللي بيحصل ولا مش بتختفي وبيقرر يقفل الفيديو عشان تمشي بس برضه بيفضل يشوفها في كل مكان وبيحاول يبعد عنه باي طريقه. بس نيا فعلا بتجيله وشايف ان دي الاخيره ولما بيكون يروح يخلص عليها بتتخض منه وبتخاف جدا. فبيروح يشوف انها واحده حيه قدامه وانها ست عاديه. فكواك بيتكلم مع جونغ ويانغ ودونغ على اون وانها متدربه وبيتمرن عشان يعرف يحاربها وبيعرفوا اسمها بالفعل. فانا بتكون جايبه حليب لجيوان اللي بيكون مستغرب منها وبتديله النضاره بتاعته وبتطمن على اصابته وبيضرب نفسه وبيستحمل قدامها وبتيجي تمشي كل اللي في شنطتها بيقع واللي بيكون حاجات لمواجهه المتحرشين اصلا وبيستغربوا من بعض وبيعرفها في انها تهتم بالتصوير ده وبتيجي ماشيه ومساعدينه بيوصلوا وده بيصدمه ومش عاوز انهم يدخلوا وبيدوروا على مكان عشان يخبوا اون فيه ومش عارف يخباها فين وبيقرر يغطيها وقت دخولهم وبالفعل بيروحوا يعرفوه في انهم اكتشفوا هويه البنت اللي عملت فيه كده وانها صناعه محتوى على اليوتيوب للاطفال ومش عاوزهم يتكلموا عليها بشكل وحش كده. ولما بيكون عايزهم يمشوا بيتكلموا عنها جاسوسه من عصابه القط وهي جناب بعضها اصلا وبيقرر يمشيهم على طول وبيعمل انه بيتألم وبيستغربوا من المعامله اللي عايزين يعملوها دي ومش عاوزهم يعملوا فيها اي حاجه وبيمشيهم بالفعل. فبتخرج وبيبصوا لبعض وهم نايمين جنب بعض اصلا وبيقوم على طول وبتقرر انها تمشي على طول وبتطلع من عنده بالفعل وبتكون مرتبكه جدا. فبيرجع ينام وهو مرتبك برضه. فقوم بتروح لصاحبتها ميهو وبتعرفها في انهم عايزين يكسروها وبتخاف عليها جدا ومش عارفه هو راجل عصابات ولا خاص بالشركه وبتضربها علشان راحت لهناك وهي كده وبتكون كسرت اضلاعه فكان لازم تطمن عليه. وفجاه بيجي تعليق على اليوتيوب وبيكون في فيديو حد نشر من غير ما تعرف وده في خناقه مساعدين جيوان وبتقرر تروح للي ومي وهي قلقانه وبيكون هو اللي نشر وحقق نجاح كبير وان الفيديو جاب 2.5 مليون مشاهده وما كانتش عايزه ان ده يحصل عشان هيبان ان اصحاب الشركه هم غلطانين. وبيفضل يواجهها بده بس بيعرفها في انها لازم تتشير بسرعه وان الفيديوهات دي هي تنشرها وشايف ان ده ممكن يخلص عليها خالص. فانا جوان بيشوف فيديوهات عن الحليب اللي بيكون بيشربه وفجاه بيشوف فيديو خناق كواك وجونغ وان هي اللي وقفت كل حاجه واصونغ بيشوف الفيديو ومش عايزين ان هيون وو يشوف ده علشان كده يركز على اون وجيوان وبيوروا له الفيديو اللي جايب مشاهدات كتيره ومش عارف ليه فيديو زي ده على قناتها اصلا وشايفين في ان ده حاجه وحشه علشان الاطفال هي اللي بتتفرج عليها. فبتمشي وبتلاقي ان الكل بيتكلم عليها انها عملت كده بسبب مشاهدات وما اهتمتش باي اطفال خالص بس انا كان غدوتها بتكون بتسخن الناس عليها وبتوجهها في انهم بينشروا فيديوهات الاطفال. فازاي هي عايزه تكون الاحسن في المكان ولو عاوزه كده فلازم تبعد عن اي حاجه تضر الاطفال وبتضايقها جدا. فبتروح تشوف التعليقات عنها وانها بتعمل كده علشان المال والشهره وانها خطرت بحياتها بسبب المال وبيلغوا الاشتراك كمان. فبتيجي تكتب تعليق بتلاقي انها خرجت من الحساب ومش عارفه تدخل اصلا. فبنروح لجو وعصابه القط وفرحانين باللي اون عملته في عصابه جيوان وبيكون بيفكر هو ماسك القطه وعاوز يعرف هي مين وشايف
وشايف ان جوان مش هيفكر في طايك المره دي ويهتم باللي حصل ده. وبالفعل بيكون كواك وجونغ متضايقين علشان هما بانوا انهم اشرار كده ومش عارفين يعملوا ايه علشان هما كده يخسروا كتير. فهنا يونغ بيفكر في مقاضتها، بس الفيديو انتشر في كل المنصات وبكده يعمل خسائر كتير شركتهم اصلا، وشايف ان الوكاله نشرته بموافقتها وبيفكر فيها جدا. فهنا يونو بيتكلم مع سون غو عن اللي حصل وبيكون بيهتم بيها وشاكك في ان هي اللي رفعت الفيديو ده اصلا، ومتضايق من كتابات الناس على الفيديوهات، ومش عارف ليه مميزه عنده كده ومهتم بيها، فبيرتبك ومش بيعرف يرد عليه وبيكلفه بحاجات تانية وبيخليه يبحث عن عصابه القط وبيمشي على طول. فبنروح لجيوان اللي بيمشي مع يونغ وبيروح لوكاله اون وبيلاقي ما بيخطط انه ينشر ده اكتر، واول ما بيشوف جيوان بيخاف منه جدا ومش عارفين هويته، فبيروح يقعد معاه وهو خايف علشان هو السبب في نشر الفيديو، وبيخلي ليه يقعد معاه ويونغ بيعرفه في انهم جم علشان كانوا بيتجاهلوا المكالمات بتاعتهم ويرفعوا قضاء عليهم هتعلق اعمالهم ويدفعوا غرامه وكمان يتسجنوا علشان رفع الفيديو من غير موافقتهم، وده سبب لهم ضرر وده بيصدم ماو ليه جدا ومش عارفين ان الفيديو يعمل ده، وبيعرفهم في انه كان يحذف الفيديو وان ارباحهم جايه من مشاهدات، وبيجيب لهم على ميني اللي هي اون يعني علشان هي اللي نشرت الفيديو، وبيقرر يعاقبها بس جوان بيوقفه وبيعرفوا ان لو حذف الفيديو من كل المنصات وما عادش ينشر حاجه زي كده في كل حاجه هتتحل، وده هو متضايق طبعا. فهنا اون بتوصل وبتروح تاخد الملفات من عند ليه اللي بيشوفها وبتكون بتامن نفسها، بس بتلاقي ان جوان موجود وبيشوفها بالفعل وبيكون مش طايقها خالص، فبتروح وراه ويونغ بيسيبهم، فبتعرفوا انهم اللي نشر الفيديو من غير ما تعرف، وبيقول انها بتكسب كام عشان تعمل كده وعنده استعداد يديها المال علشان موظفينه ما كانوش بلطجيه، هم كانوا بيسوقوا للمنتج الجديد بس وشاركوا في المهرجان زيها بالظبط، بس ملاحظ ان كان عندها هدف تاني وان الممول بتاعها هو المشاهدات والمعجبين، وكان لازم يعرف هي من البدايه وبيمشي وهي بتكون مصدومه كتير منه، فبينزل وكانت بتتخيل بيه وبتروح جري وراه بس مش بتعرف توصل له، فقوم بتشوف التعليقات الكتير عليها وبيكونوا بينتقدوها بعد ما كانت مشهوره بشكل كويس، وفجاه بتلاقي ان المتاجر بتتخلص من منتجات جيوان وبتتصدم علشان هما كده بيخسروا كتير، وده اللي بيعرفوا وشايفين في ان مهمتهم صعبه وبكده يقفلوا ومش هيعرفوا يتشهروا في السوق، وده كله بسبب فيديو سخيف وان كانت السبب فيه، وبيكون كواك بيلوم نفسه علشان اللي حصل بسببه هو وجونغ، وبيفتكروا فرحتهم بتطوير المنتج الجديد ده، في حين ان ام بتشوف وبتكون حزينه وبتشوف اللقطات اللي خدتها من ليه اصلا، فبيعدي اليوم وبيكون الكل بيرجع منتجاتهم ومفكرين في ان فيها مخدرات وبيمشوا الكل بيكون ضدهم علشان هما كانوا محبوسين قبل كده، وفجاه بيجي فيديو ليانغ وبيتصدم، فليه بيروح يتكلم مع اون عشان هي اللي سرقت اللقطات الاصليه ورفعتها، وبيكون هو اللي ضرهم وشايف ان ده ما كانش لازم يحصل وبتقرر تمشي. فهنا جوان بيشوف الفيديو الاصلي واللي بيبان انهم مصدومين، واون اللي بتنشر كل الحاجات اللي بتبين صدقهم وبتراسل جيوان وبتكون عامله ده بصفه مجهوله، وجيوان بيلوم نفسه لما بيعرف انها مش بتتحكم بصوره كامله في قناتها وهزقها بسبب كده، فبيطلع بيشوفها وبيستغرب انها موجوده في المشفى وبيتابعها علشان بتكون مع الاطفال وبتهون عليهم وبيحب دافعها اصلا، وبتكون بتحاول تصلح بين الاطفال وتقول لهم الصح وبتفرح بيهم، فبتمشي تروح لجيوان وبتسيب له هديه اما مش بيرد، وده وسط ما بيكون متابعها وبتروح المتجر وهو بيشوفها وهي بتشرب وبتشوفه، فبيروح لها وبتاسف لها على اللي قاله وانه كان قاسي معاها، وهي كمان بتتاسف وبتطمن عليه وبيكونوا مرتبكين وبتقرر تمشي من التوتر وبيبصوا لبعض هما الاثنين، فبيروح يشوف كلام اعتذار على اللي حصل منها، فبيعدي اليوم وتتكلم مع ميهو وبيستعدوا انها تقابل هيون في مره، واللي بيشوفها اصلا ومن الواضح انه بيكراش عليها، وبيعدوا من جنب بعض وبتروح تجري على طول، وبيكون في اطفال تعبوا وتسمموا من الحليب اللي اتعرضت عنه، فهنا جوان بيمشي وهي بتوصل للمشفى وجوان بيقلق عليها وهي بتطلع جري عشان الاطفال اتسمموا، وهي اللي روجت للمنتج ده وبتطمن على الطفل انه لسه كويس وما شربش الحليب ده، وبتلاقي ان في اطفال كتير في المشفى وبتخاف كتير وبيروح يضربوا فيها بسبب اللي عملته، ولما بتكون هتتاذى جوان بيدافع عنها وهي بتستغرب منه جدا وبيركزوا ببعض، فهنا هي بتشوفه الكل بيستغرب من اللي حصل ده وعاوزه تقفل عينها وما تركزش في اي حاجه، وبيقرر ان يشيلها يمشي بيها وبيعرف الناس انهم يلوموا الشركه وبيطلعها بره، وبتكون مش عارفه ولا دافع عنها كده وبتكون مش حاسه باللي عمله علشانها ومش عاوزه تاخد اللوم كله لوحدها علشان ده مش مسؤوليتها ومسؤوليه الشركه اللي عملت اللبن ده، وشايف ان ده مسؤوليتها هي، فبيكون عاوزه تدخل لو هي هتغير حاجه، بس هنا يونغ بيجي وبيقرر ياخدهم هما الاثنين، وبتقول انها كانت مفكره في ان الشركه كويسه ووثقت فيهم عشان منظرهم كان كويس، بس اكتشفت عكس كده ودلوقتي هي بتهرب، وشايفه في ان الناس حزناء بسبب اطفالهم ومش عارفه الناس بتغش في الطعام ليه كده وبتأذي الاطفال، وبتكون حزينه وعلشان كده جوان بيعرفها في انها تأذب برضه وعاوزه تعالج رجليها بدل ما تزيد، فبنروح
بتروح لصاحبتها ميهو اللي بتستغرب انها جايه مع جيوان، واول ما بتشوف يونغ بتعجب بيه جدا خصوصا انه وسيم وبتشكره مع توصيلها، ويونغ بيتصرف معاها وبيديها رقمه وبيكون بتقرب من اي بنت عادي كده. فجيوان بيجي ماشي بيزعق عشان ملابسه اتبهدلت بسبب اللبن، وبيخلي انت تروح تتقرب منه وبيتاسفوا، وبيكون عايز انها تكون معاه على طول وعايزه تنظفه ليه، بس بيفضل يرفض اصلا، وفي الاخر بيفضل يتحجج بحاجات كتيره. فبيعدي الوقت وبيمشي مع يونغ وبيتعصب عليه وعاوز يعرف ازاي يهون على بنت، وبيبدا يعرفه عشان هو خبير في التعامل مع الستات. فهنا الاخبار بتنتشر عن اللي حصل وان بتكون متابعاه، وميهو بتكون عايزاها تفوق وبلاش تأنب نفسها وتكون كويسه، وعايزه تعرف ايه علاقتها مع جيوان خصوصا ان اشترى لها علاج كتيره لرجليها، بس بتنكر ان في اي حاجه، وميهو بتروح عشان تعالجها بنفسها. هو بتتكلم معاه لان ما كانش حد مقرب منها من وهي 7 سنين، وما كانت تعبانه، اما ابوها كان بيتخانق على طول معاها وكانت حياتهم صعبه وما كانتش عارفه تعمل ايه وقتها. وبعدها قابلت ينو وده وقت ما وقع منها المال وساعدها، ومن وقتها هو بقى بيهتم بيها وخلى حياتها كويسه، وان تصوير مقاطع الاطفال بيخليها كويسه. بس غلط المهنه دي طلع اكبر مما كانت متوقعه، وبتكون حزينه جدا وبتفكر في اللي حصل وبتجيب اللوم عليها وبتحزن. فجوان بيتضرب على اللي هيقولوا ليها وقت المواساة علشان هو ملوش في الرومانسيه خالص. فبيعدي اليوم مع اون اللي بتروح المشفى وبتطمن على الاطفال اللي روحوا وما كانش حالتهم خطره، وبتروح تقابل الست دي اللي بتعرض عليها المشروب ده وبتتاسف ليها، وبتعرف ان بنتها كانت بتحبها وان زوجها مش موجود، وهي اللي بتربي بنتها بنفسها وكانت شغاله من البيت وكانت بتشوفها على طول وقت العمل، وعلشان كده كانت بتطلب شراء الالعاب على طول وبتتخيل انها بتلعب معاها، وكانت بتحبها حب كبير اصلا وبتلعب وبتتفاعل معاها. وكانت هي فرحانه ان اخيرا بنتها اتعلقت بشخص وان مسؤوليتها انها كانت تلعب مع بنتها، بس حملتها هي المسؤوليه دي علشان هي في الاول وفي الاخر بنتها وبتبكي. فام بتتاسف علشان كانت لازم تتابع الشركه اكتر وتعرف انها امنه، وبرغم كده الست دي بتشكرها، وده على انها كانت بتلعب مع بنتها وبيبكوا هما الاتنين وبتقوم على طول وبتخلي اون تبكي اكتر. فبنروح للوكاله اللي بيجي لهم مكالمات كتير، وماولي بيروحوا يعاقبوها علشان ازاي تنشر فيديوهات زي دي من غير موافقتهم، وشايف ان دي فضيحتها التانيه ومش عارفين يعملوا ايه. فبتعرفوا انها تاخد استراحه للندم، وشايفه ان ده هيكون كويس وما عادتش هتنشر فيديوهات وبتمشي وهي حزينه. وكان غير منافسه ليها بتشوف ده وبتروح لها وبتكون شايفه انها عنيده كتير علشان هتاخد استراحه، وبتحاول تهزر معاها بس بيكون هزارها وحش جدا، وبتسالها لو تعرف جيهوان ولا لا علشان اعضاء الشركه كانوا محبوسين ومفيش حد بيقرب منهم وعاوزه تكرهها فيهم كمان. فبنروح لجيهوان اللي بيكون ساعد الاطفال في المشفى، وده علشان يكونوا كويسين اصلا، وبيشكر دونغ على ده. وفجاه كان غير بتروح له عشان تقابله، فانا بيرن على اون من سونغ عشان تروح لمكتب النيابه، وبتقفل في وشها على طول، وبيقرر هيونو ان هو اللي يرن عليها، وبالفعل بيروح يرن عليها وبتكون مفكره في انهم نصابين، وبتعرفه في ان مش معاها مال خالص وانها استقرت اصلا، وبيتصدم وبتشرح له كل حاجه. بيشوف ده بالفعل وعاوز يعرف ليه تاخد استراحه، وده علشان ما عادش عندها ثقه وشايفه كل حاجه وحشه حاليا، وبيفضل يتكلم معاها بيأثر فيها اصلا، وده بيخليها مستغربه وبتهدده، وعلشان كده بيعرفها عن الحادث اللي في المقهى اللي حصل، وبتقفل في وشه على طول وبتقرر ترن تاني عشان تتاكد. فانا كان غير تتقابل مع جيوان اللي بيكون مش عارفها، وعلشان كده بتعرفه بنفسها علشان تسد دينها اللي كانت واخده منه 80,000 دولار، وبينكر ان دي شركته اصلا وبيمشي، وبيرفض ياخد منها اي مال اللي خدته منه قبل 8 سنين. فبنروح لاون وهي بتتكلم مع ميهو وبتخطط معاه باللي يعملوه وعايزه تلاقي وظيفه مؤقته، وفجاه كان غير بتيجي جنبها وبتفتكر كلام مع المخرج وبترفض تعمل ده، وبتقرر انها تراسلها علشان تنظف بيتها مقابل المال. فبنروح لجيوان اللي بيروح لمقهى القط والكل بيترعب منه علشان هم خايفين منه جدا، هو بيكون عاوز يقابل جو اصلا. فبنروح لاو اللي بيتكلم مع سونغ عن اون، وبيفضل يتكلم معاه وعن تورطها مع يون وما يعرفش انه موجود اصلا، وبيديله معلومات عن الجماعه عن جو اون، وان بيجي معاهم حلوى المخدرات وبيجيب مساعدينه كمان، وان معاه طايق وبيستغربوا. فجوان بيقابل جو بعد فراق كبير وبيكون عاوزه يتغير بقى، وبيديله حلوى المخدرات اللي بيبيعها وعاوزه يسيب طايق اللي بيستخدمه. فجو بيتضايق عليه وبيواجهه في انه ما يعرفش كل حاجه فعلا، وجا عشان يقول له انه هيرجع طايق قريب. فبيروح يتامل وينغي بيجيله ولسه مش عارفين يلاقوا طايق حتى لما بيروح البيت عيلته، وان اكيد طايق انضم لعصابه القط علشان في اغراءات كبيره حصلت. فبنروح لاون اللي بتفتكر وقوف جيوان جنبها وقت ما شالها، وبتشوف البلطو بتاعه اللي خدته وتنظفه وتهتم بيه، وبتروح تلبسه كمان عليها، وكان غير بتقرر توديها البيت عشان تنظفه. وجيوان بيلاقي ان ما عادش فيديوهات على قناه اون اصلا. فهنا اون بتروح لبيت كانغ وبتعجب
معجب جدا بالبيت وبكل حاجه ومش مصدقه من فخامه البيت وبتعرفها باللي هتعمله وبتقرر تمشي. فجيوان بيكون مذهول علشان فيديوهات اون اتحذفت خلاص وهو كان بيسلي وقته بيها اصلا ومش عارف يعمل ايه خالص، وبيكون عاوز يخرج وبيقول ان ما عندوش معطف وعاوز اللي مع اون واللي بتكون في البيت وبتشوف الجوازه خاصه بكانغ وبتحلم تكون زيها كده، خصوصا انها مشهوره كتير في كوريا كصناعه محتوى، وبتشوف ان كانغ بتحط اهداف ليها. فميهو بتكون بترن على اون وبتركز فيه بشكل كبير بما انه وسيم وبيكون جاي علشان يخليها تهتم بشعره وبتخليه يقلع الجاكيت بتاعه وبتروح تربط الحذاء الخاص بيه وبيتاثر وبيجيب ليها هدايا كمان. وفجاه اون بترن عليها وبتصدمها انها بيت كانغ، ومن هنا يونغ بيبعت يعرف جيوان باللي سمعه وده هو حزين وبيتصدم. فبيعدي الوقت وكانغ بتكون جابت زمايلها وبيتصدموا من وجود اون عندها وبتكون بتحرجها فعلا. فانا جيوان بيوصل بسرعه وبيتدرب على اللي هيقوله، واول ما بيشوفها بتخفى وكانغ بتروح تديها $1000 وبيكون ده كتير وبتعرفها في انها كانت جايباها عشان تحرجها اصلا. وهنا ام بتعرفها في انها جت عشان ما تكونش مع حد ودخلت المجال عشان ما تدخلش في صراع، وبتيجي تمشي بتشوف جيوان اللي بتمثل انه جاي يشوفها وام بتمشي بس كانغ بتمنعه يروح وراها اصلا. فبيعدي الوقت وبتروح تاكل وبتتفاجئ ان جيوان معاها وبيروحوا يصبوا لبعض، واول ما بتقول انه معجب بكانغ بيتصدم ومفكره في انه كده عشان هي جميله ومشهوره، وبيعرفها انه مش متابعها خالص ومش بيقول انه كان متابع اون اصلا. فبنروح ليون اللي بيتقابل مع الست دي وبيكون رافض يتعرف على اي حد، ولما بيكون يمشي في المطر اون بتيجي وبتديله مظله وبتكون مش عارف ان ده يون اللي بتدور عليه، بس هو بيكون عارفها اصلا وبيكون مستني يقابلها بكره. فهي بتكون مع جيوان وبتعرفه انها بتكره المجرمين والعصابات علشان هما بيكسروا كل حاجه، وكان بيجري على طول وهي صغيره وشايفه ان لو كان جالها كانت تحب ده زمان وبتاثر فيه وكان عاوز يقابلها من زمان فعلا وبيشربوا سوا. فلما بتسكر بيقرر يشيلها ويروحها، بس في الحقيقه هو اللي بيكون سكر وشرب بالغلط مكانها وفجاه مش بتلاقيه، فبتدور عليه كتير وبتشوفه وهو بيلعب الالعاب وبياخدها عشان يتمرجحوا وبيعمل ده معاه بالعافيه وعاوزهم يتزحلقوا وبيلعب بكل الالعاب اللي موجوده وبيخليها تلعب برضه وبيفضلوا يتمرجحوا، وبتفتكر ان ده كانت بتعمله مع يونو وبتروح تقف عليها وبتكون فرحانه جدا وبتكون شايفه انها مش نافعه في اي حاجه، بس بينكر علشان هي بتعرف تعمل حاجات كتيره وكان متابع فيديوهاتها، وما بتعرف بيقرر يمشي وبيروح يلعب معاها باقي الالعاب دي وبيجروا ورا بعض وبيفرحوا لغايه ما بيتعبوا وحابين ده، وبيكرر كلامها وبيسالها لو كانت فرحانه وده اللي هي حاسه بيه حاليا. فبيعرفها في انه عاوزها تعمل فيديوهات على طول حتى وهي بتفكر، وبيروح يعرفها في انه عاوز يشوف فيديوهاتها دي وبيركزوا ببعض هما الاثنين، وام بتقرر تكسر الروتين ده وبتيجي تقوم بس بتقع فوق جيوان على طول، وبيعرفها في انها تقيله فعلا وبيحرجها وبتقوم وبيكون مش قادر يعمل ده علشان هو سكران، وما بتصدق ان يونغ اتصل بيه وبيجي ياخده علشان هو بيسكر من اقل حاجه، وبيقرر ياخده وبيمشي وبتروح تودعه عشان تروح. فهو ماشي بيعرف يونغ انه كان مبسوط النهارده وده ما حصلوش من زمان هو مع اون، واللي بتكون ماشيه مبسوطه اصلا وبيعدوا من جنب بعض وام بتكون ماشيه فرحانه زي ما هي. فبيعدي اليوم مع جيوان اللي بيفوق بيفتكر اللي عمله امبارح وهو سكران وقد ايه كان عبيط قدامها ومش عارف هو عمل كده ازاي وهو معاها. فام بتكون بتجهز نفسها علشان تنزل وبتفكر في المعطف بتاعه وبتفتكر رقم يونغ وبتقرر تروح ترن عليه واللي بيكون رقم جيوان اصلا. فانا بيفتكر اكتر ومش عارف ازاي سكر بسرعه كده، وفجاه بيرن عليه عشان يجتمعوا وبيشوف ان ام راسله وبتطمن عليه وعايزه تديله المعطف بتاعه وبيستغرب. فانا ام بتكون رايحه المكتب المدعي العام ويوم بيعرفها الطريق وبيكون ماشي وراها وهي مش عارفه ان ده هيون واللي بتكون رايحه تقابله اصلا، وبيعرفها المكان بالظبط، ولما بتروح وبتشوف اسم هيونو بتستغرب جدا علشان ممكن يكون ده هو هيونو اللي كان معاها من صغرها، وبتساله عن اسمه وان ده اسمه الحقيقي اللي متغيرش، ولما بياكد ده لا بتستغرب بس انه بيراجع معاها كل حاجه، وبتسأله عن عمره، ولما بتلاقي انه متطابق وكان حلم يبقى مدعي عام بتفضل تسأل فيه كتير وكلهم بيستغربوا منها اصلا. فهينو بيشوف انها مركزه فيه جدا وبيقرر ياخد اللي عارفاه في اللي حصل في نادي القط، وبتقول كل اللي حصل وعن الاشخاص الموجودين وعاوز يعرف ايه اللي اتكلم معاه مع جيوان، بس بتكون مش عارفاه وبيسألها عن علاقتها مع جيوان اللي بيكون اتقابلوا مرات بس مش اكتر، وبيكون عارف حاجات كتير عن اللي حصل وان الفيديو ده حصل غصب عنها اصلا، وبيقول ان الموظفين دول كانوا محبوسين قبل كده فلازم تخلي بالها. فهنا جون بيكون مجتمع مع باقي الموظفين وينغي بيشرح على المنتج اللي هيعملوه جديد وعاوزين ترويج جديد ليه، بس هنا جون بيكون متوتر ومش مركز معاه خالص،
وعاوزين قناه اطفال عشان يروجوا للمنتج ده. وفجاه جوان بيشوف اون قدامه وبيتكلم معاها وبيقول كل اللي في قلبه، ولما بتقرب منه بيبعد وبيكون بيتكلم بشكل كبير وبيعبر عن كل حاجه وبيكون في عالم تاني خالص. والكل بيلاحظ ان جوان مش معاهم اصلا وبيعرفوه في ان تقديم يانغ خلص خلاص وبيقرر يمشيه. بس انا بيتضايق لما بيشوف رساله فيها شتيمه وبيكون بعتها لها غلط. فانا يوم بيعطي رقم الاون عشان لو حصل اي حاجه وبتقرر تمشي على طول وسط متابعته. فبتكون ماشيه فرحانه عشان ده ممكن يكون هو هينول اللي بتدور عليه من زمان. ولما بتكون تتاذى يوم بيجوا بيدافع عنها على طول وده بالمظله بتاعتها وبتفتكر ان حلمه يبقى مدعي عام وبيفكرها بانها قابلته قبل كده وانه اتعرض للرفض في اليوم ده من البنت دي وبتكون شافته اصلا وقررت تساعده. وعلشان كده بيعرفها في انه ما تسابش وحصل سوء فهم بس مش اكتر. بس بتكون شايفه في ان ده ممكن يحصل عادي. وبلا الشيخ جال من اللي حصل ده وبيقول لها انه كان بيشوفها برضه وبتشوف انه كان بيكتب لها تعليقات وان ايميله اسمه العداله وانه كان بيدافع عنها من التعليقات الوحشه وبيرتبك منها وبيجي ماشي بس بتوقفه على طول وده علشان تساله. وفجاه بيرن عليه وبيكون عاوزه في العمل وهيبقى يتصل بيه احسن وبتديله المظله اللي كانت هديه منها وبيرتبك اكتر وبيمشي وهي بتفضل شاكه ان ده هينو صاحبها من زمان. فبنروح لجوان اللي بيحاول يبرر الكلمه اللي هو بعتها الاون وبيكون مش عارف يرد عليها ازاي وبيقرر يرن عليها وبيقول ان بعت رساله بالغلط وتتجاهل ده احسن. وفجاه بيسمع ان في شخص بيستغرق كل حاجتها من الشقه وبتعرف ان رئيسها ميه هو اللي عمل كده وبتروح له بيعرفها في ان العقد اللي كان بينهم خلص النهارده وبكده ومش هيجدد ليها وعاوزه تمشي علشان هو كان بيخطط من البدايه انه يتخلى عنها وزاد ده بعد اللي حصل منها علشان بتسبب مشاكل كتيره ليهم وبيكون شايف انها وحشه جدا وبيسخر منها وبيمشي. وهي بتكون مصدومه ان كل حاجه خلصت كده. فينغ بيكون متضايق علشان فكرته مش مقبوله رغم انه شغال عليها بقاله فتره. وفجاه كان بترن عليه وبيستغرب لما بيسمع اسمها وعاوزه تتقابل معاه وبتشوف ان اون اتطردت خلاص وعايزه حتى تودع الاطفال خالص. فيونغ بيعرف جوان ان اون اتطردت وملاش اي شخص في سول وبكده مفيش مكان تروح فيه ولا عارفه تعمل ايه. وبتقرر تروح لحاجتها اللي في مدخل العماره ومش عارفه تعمل فيها ايه خالص. وبتروح ترن على ميهو اللي بتكون في عيد ميلاد ابوها وعاوزين يدعوا على العشاء بما ان ده عيد ميلاد. وبتكون مسامعاها كويس وبتقفل معاها وبتفضل اون قاعده وحزينه كتير عشان هي وحيده من غير اهل ولا اي حاجه. وبتقرر تمشي مع هدومها ومعطف جوان وبتروح لسلم طفولتها وبتتخيل نفسها وهي مع ينوم اطفال وكان بيساعدها على طول. وبتكون مش عارفه تروح فين علشان هي في مكان اقامتها القديم وبتفتكر كل مكان بتعدي عليه وبتكون مفتقده الايام دي جدا. وفجاه السنه بتمطر وبيكون مش معاها اي مظله فبتتحامى في معطف جيهوان وبتروح بتلاقي ان المكان ده لسه موجود وده مكان اقامه هيون اصلا واللي كانت رايحه له وشايفها وده عشان في شخص كان بيطاردها وبيقرر انهم يمشوا ويهربوا منه. ومن هنا بيقرر يخبيها ومش عايزه تمشي من الصندوق ده لغايه ما يلاقيها من تاني. وبتسمع ان في حد مسكه وما كانش عاوزهم يعملوا ده وبتقرر تمشي. بس ان جوان بيجوا قدامها وبيستغربوا انهم موجودين في المكان ده وبتعرفوا عن المعطف بتاعه وبتنكر انها اتطردت وبتقول انها رايحه الرحله وبيعرفها في انه بيعيش في البيت ده من 8 سنين ومش مصدق انه انتقل علشان يعيش هنا وشايف انها متبهدله على الاخر وبيعمل حجه المعطف انه غالي وعاوز يتاكد من البقعه وبيقرر يدخلها للبيت من المطر. فهنا ينغي بيتراسل مع جوان ومع ميهو ومبسوط ان رئيسه عمل كده وان هو دراعه اليمين وبتخاف منه عشان هو كان محبوس قبل كده وبتشوفه وهو بيضحك وبتكون هتقع في حبه ولا ايه. ولما بيجي يمشي بتعرض عليه الاكل علشان عيلتها عندهم طعام كتير بما ان النهارده عيد ميلاد ابوها وبيكون مصدوم من عرضها ده وبتقرر تسيبه براحته وبتمشي وهي مستغربه. فبنروح لاون اللي بتاخد دش عشان تكون كويسه بس بيجي لها رساله ان القناه بتاعتها هتتوقف وبتحزن كتير عشان دي الحاجه اللي بيبسطها. وبتلاقي ان اطفال كتيره عايزينها ترجع من تاني وبيكون الناس بتحبها وخصوصا الاطفال وحاسه انها كانت متقربه منهم دايما وبتشتغل وبتعمل كل حاجه ومحدش كان بيقف جنبها ومال كان بيتامر عليها وكانوا بيعاملوها بشكل وحش جدا. وبتكون مفتقده الاطفال وشايفه في انها بتساعدهم على تجاوز اي حاجه وبتفضل تبكي وبتكون حزينه جدا. فينو بيشوف الخبر وبيحزن هو كمان وبيفتكر كلامها ان ما عندهاش ثقه في نفسها وبيفتكر انها كانت عايزه تساله على حاجه وبيقرر يرن عليها بس مش بترد عليه خالص ومش عارف انها اتطردت من العمل حاليا وبتعاني. وجوان بيتابع المطر وبيفتكر ان ام ملهاش اي مكان ولا عيله في سول وفجاه بتطلع وهي معاها كل حاجه وشايفه في ان البيت كبير وبيعرفها في انهم السته بيعيشوا هنا بما ان البيت كبير وبتفكر في انه متجوز بس بينكر. ولما بتيجي تمشي بيعرض عليها طعام وبيحاول يعطلها قبل ما تمشي
وانهم ياكلوا نودلز سوا، وبالفعل بيروح يجهز لها الطعام ده، ولما بيكون هيقدموا ليها بتكون راحت في النوم في مكانها، وعلشان كده بيقرر يغطيها ويهتم بيها، وبتقول اسمه ينو وعايزه تلاقيه، بس انا اوسونغ بتحضروا انهم يمشوا، وبيروح يكلف اوب انه يلاقي قضيه معينه وعاوز يجيبها، وعاوز ان ينو يتجوز بقى، وبيتكلموا على عصابه القط وعاوزين يلاقوا طايق قبل اي حد من العصابه اصلا. فبيعدي اليوم مع اون اللي بتكون نايمه وبتستغرب من المكان لما بتفوق، بس انا كونغ بيكون بيجهز الطعام وكواك وبيكونوا كويسين جدا في ده، وبيروح يجمعوا الطعام الكبير اصلا، وفجاه اون بتشوف الطعام وبتفرح بيه، بس بتخضوا منها وبتعرفهم بيها وانها مع جوان اللي بيجوا بيخليهم يقعدوا، وكواك بيكون مش طايقها بس بيسكتوا، وبيكونوا يعرفوا حقيقه اللي حصل، وبيكونوا مش قادرين يتكيفوا على وجود ست في بيتهم، ومش بيخليها تعمل اي حاجه معاهم، ويسالوا اخته عنه بس يونغ بيوقفه، وبيخليه يفتكر انه مش بيعرف يتعامل مع الاطفال، وعاوزين حد بيعرف يتعامل معاهم، وهي اون طبعا، ويونغ بيخليها تروح معاه رغم ان جوان مش عايز، فبيمشوا سوا بيتاسفوا لبعض، وبيعرفها انه وظف المحبوسين عشان ما يرجعوش اللي كانوا بيعملوه، ورايح بيلاقي شخص كان بيتعاطى مخدرات عشان يحميه من تاني، فكان بتقابل يانغ وبتكون عايزه ترد الدين اللي عليها وتروج ليهم علشان كان عليها 80,000 دولار العصابه، وجيوان دافع عنها ومشي، وبيكون رافض ياخد منها اي حاجه، وده علشان مش مالها، فانا بيوصلوا لبيت طايق والاخته عشان يسالوها، وبتحاول تمنعه بس ام بتروح تعرفها ان عاوز يحمي اخوها، وبتخليه يدخل وهي تلعب معاها، فبيشوف كل حاجه وصوره مع اخته وابوه، وانه كان بيجاهد نفسه عشان المخدرات وعاوز يكون كويس وبيحزن عليه، فبيطلع بيشوف اون وهي بتتجانس مع الطفله يون، وبتفتكر نفسها وهي مع ينو بيلعبوا، وبتروح تلعب معاه تحت انظار من جيوان، بس في عربيه بتيجي وبيكون ينو وجيوان بيتصدم منه، وكلهم بيستغربوا من بعض، والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.